القصة بتبدأ مع ولد مراهق اسمه كالفين كامبريدج عايش في ملجأ اسمه تشسترفيلد مع اتنين من أعز أصحابه ميرف وريج. التلاتة دول حياتهم بسيطة لكن عندهم شغف كبير بالباسكت ودايما بيقضوا وقتهم بيلعبوا في ساحة الملجأ، بيحلموا يبقوا زي نجوم ال NBA. في يوم وهم بيلعبوا يظهر أوكس، ولد ضخم ومتنمر ومعاه شلته. أوكس ده بيتحدى كالفين في ماتش باسكت والرهان تيشيرت كالفين المفضل. صحابه نصحوه يطنش لكنه بعزيمته واندفاعه حب يواجه التحدي زي نجومه الكبار في الباسكت بول. الماتش بدأ وأوكس سحقه بسبب فرق الطول والقوة اللي بينهم. بعدها أخذ التيشيرت منه وقطعه قدامه بسخرية فكسر قلب كالفين. مدير الملجأ ستان بيدلمان إنسان انتهازي بيجبر الأولاد يبيعوا شوكولاتة بحجة إنها للخير. وبالليل كالفين وأصحابه راحوا يسترزقوا ويبيعوا قدام ماتش فريق لوس أنجلوس نايتس، وهناك يشوف كالفين مدرب الفريق واجير وهو ماشي بعربيته. كالفين يعرض عليه شوكولاتة والمدرب يعرض يديه $20 حق الشوكولاتة دي، لكن كالفين يرفض لأنه مش متأكد الفلوس دي فعلا بتروح للخير ولا لا. الموقف يلمس المدرب فيديله 4 تذاكر للماتش الجاي، وطبعا كالفين طار من الفرحة وجري يقول لميرف وأصحابه. في اليوم اللي بعده تيجي عائلات للملجأ ده عشان يتبنوا الأطفال. كالفين يحلم إنه يلاقي بيت لكن يخيب أمله لما يلاقي إن كلهم بيدوروا على أطفال صغار. بعدها يجي لهم صندوق هدوم متبرع بيها، وكالفين يلاقي جزمة غريبة ويحس إنها مختلفة. ولما سأل عليها الراهبة ردت وقالت دي كانت بتاعة لاعب باسكت مشهور، وهو بيبص يلاقي عليها الحروف MG فيفتكر مايكل جوردان. الولد اللي اسمه أوكس المتنمر كالعادة بيغير منه ويرمي الجزمة بتاعته على كابل كهرباء عالي. في الليل الدنيا تمطر ورعد شديد يحصل. كالفين يصحي مارف وريج ويخرجوا سوا يحاولوا يجيبوا الجزم. كالفين حاول يطلع على شجرة ولما مد ايده البرق ضرب الجزمة ونزل بيها على الارض. كالفين يقع معاها لكن المدهش انه ما تعورش والجزمة بقت كأنها مشحونة بطاقة غريبة. اليوم اللي بعده يروحوا الماتش وياخدوا التذاكر. اوكسي يشوفهم ويغير ويهدد يبلغ المدير انهم جابوا التذاكر بفلوس الشوكولاتة. كالفين عشان يخلص من شره يديله تذكرة في الاستاد. الجمهور مبسوط والماتش بين النايتس والتيمبر وولفز. في وقت الاستراحة يعملوا عرض والجائزة واحد من الجمهور يلعب ضد نجم الفريق تريسي رينولدز. بالصدفة تذكرة كالفين تتسحب. أوكس يحاول ياخدها لكن كالفين يسبق وينزل الملعب. في الأول تريسي يستهزأ بيه ويسمح له يسجل نقطة، لكن فجأة كالفين يعمل سلام دانك مذهل. الجمهور يتجمد من الصدمة وبعدها يهيص. تريسي نفسه يتفاجئ ويخسر. بعد الحادثة الفريق يطلب من المدير يخلي كالفين يلعب معاهم الماتش. المدير يوافق مقابل فلوس. كالفين واصحابه انبسطوا جدا بالخبر ده، بس اوكس ملي غيرة وحقد على كالفين. الاطفال اكتشفوا ان سر قوة كالفين في الجزمة ويقرروا يخلوا الموضوع سر، لكن اوكس سمعهم وناوي ليهم على شر. كالفين يدخل غرفة تبديل اللاعبين مع الفريق وتريسي يتضايق جدا. الفريق يديله تيشيرت جديد وجزمة رسمية لكن هو عايز جزمته القديمة، وطبعا عارفين ليه. والمدرب يطنش في أول ماتش وما يلعبش غير في الآخر. الفريق كان على وشك الخسارة فطلب إنه ينزل يلعب معاهم. المدرب وافق طبعا لكنه خايف من غير الجزمة السحرية. يروح أوضة الملابس ويرجع بالجزمة القديمة وفجأة ثقته ترجع. ينزل ويقلب الماتش والفريق يكسب. بعد كده مضى عقد معهم يكمل البطولة، لكن المدير اللي اسمه بيدلمان يستغله ويقول له خلي بالك من الناس اللي هتتقدم تتبناك، دول بيدوروا على فلوسك مش عليك. كالفين يسافر مع الفريق والمدرب بيحطه في أوضة مع تريسي. كالفين مبسوط جدا طبعا إنه مع مثله الأعلى، لكن تريسي متضايق. وبالليل تريسي يهرب عشان يقابل واحدة ويسيب كالفين يستخدم خدمة الأوضة ويطلب كل الأكل اللي نفسه فيه. لما تريسي يرجع يلاقي الأوضة متبهدلة والصدمة إن كالفين تعبان، يضطر يقعد معاه هو وصديقته عشان يعتنوا بيه. ومن اللحظة دي تبدأ علاقة غريبة بينهم. كالفين بقى نجم مشهور جدا وبيلعب مع الفريق ويكسب ماتشات وفلوس كمان، ويشارك في مؤتمرات صحفية، يشتري هدايا لاصحابه في الملجأ ويفوز بمسابقة سلام دانك ويبقى نجم صاعد وواعد طبعا. لكن اوكس لسه متربص وناويله لسه على شر. مرة اوكس يحاول ياخد الجزمة بالقوة لكن المدير يتدخل، مش حبا في كالفين لكن عشان يحافظ على البقرة الحلوب اللي بتجيب لي فلوس طبعا.
في سفرية تانية تريسي بالصدفة ياخد حبوب نوم بدل أدوية الحساسية، ينام في العربية وكالفين يضطر يسوق بنفسه عشان ما يتعاقبش تريسي، لكن العربية تحك وتخبط في حاجات كتيرة، والنتيجة كالفين يتعاقب بالحرمان من ماتش رغم انه انقذ تريسي. اللحظة دي تقربهم من بعض اكتر وبقت علاقتهم اقوى. طبعا الوقت يعدي وكالفين يكبر في الشهرة، لكن في نفس الوقت بيدلمان يعمل خطة يخبي الجزمة عشان كالفين يخسر ويكسب هو رهانات ضد الفريق. أوكس يتردد، بس لما يشوف المدير بيهينه ينقلب عليه ويساعد كالفين يرجع الجزمة. الأطفال يتحدوا مع بعض ويربطوا المدير ويهربوا. كالفين يوصل للملعب والفريق خسران وينزل يلعب ويقلص الفارق. فجأة واحد يوقعه والجزمة تتقطع. كالفين يتوتر ويعتقد خلاص كده انتهى، لكن تريسي يقول له الجزمة دي كانت مجرد ثقة والموهبة الحقيقية بتكون جواك. كالفين يستعيد قوته ويلعب ويكسب الماتش، وطبعا ده من غير الجزمة. في الآخر كالفين يقرر يعيش كطفل طبيعي ويرفض يجدد العقد مع الفريق، والمدرب والمدير يمشوا والملجأ يتغير وتريسي يتقدم يتبناه، لكن كالفين يشترط ان مورف كمان يجي معاه. ريج عيلة تانية تتبناه، وفي آخر مشهد كالفين ومورف بيتخانقوا هزار مع تريسي في أوضتهم الجديدة، في مشهد كله حب وود بينهم. وده كان فيلم لايك مايك اللي اتعمل سنة 2002. تنساش اللايك والاشتراك وتقول رأيك في التعليقات. عايزين نلخص فيلم ايه الجاي. سلام.